الأصدقاء السلام عليكم. عرفتيو les choses se précipitent en Algérie. دابا بحال قلتي لو شاتو دو كارت باسكو كيف كتعرفوا دابور اولا وقبل كل شيء وهو خص من هنا لغدا عشيه لحد لو 3 مارس امينوي خص الناس يعرفوا اسكو بوتفليقه va se représenter او با، واش غادي يترشح او لا، فهمتي؟ ولكن على حسب ما كنشوف انايا على ما استخراجات ديالي انا راه سي ان سويسيد بوليتيك، non pas un suicide politique simplement Bouteflika, mais c'est un suicide pour l'Algérie ainsi et pour toute l'équipe, toute هذيك لا مافيا اللي كتسير البلاد. اذا سمحات لبوتفليقه العاود يترشح راه بحال سمحات السويسيد ديالهم هما، خصكم تعرفوا. ولهذا بعد الساعات الناس خصكم تعرفوا، الناس صحاب الاموال راه يسون فوت دو بوتفليقه الا كان غادي هو يضرهم، حيت الا كان غادي يمشي يترشح ويضروا هما يفون لاشي بوتفليقه، يبريفير غاردي الاملاك ديالهم و لور بوزيسيون و لي بريفيليج ديالهم، خصكم تعرفوا هادشي. ولهذا انا كنشوف ديجا جوست هاد الساعه هاديه 1 اور دو سا بعد اي بي غادي نتذكروا حنا مزيان في هاد قضيه هاد بوتفليقه و كيس كي سباس اون فان كونت اون الجيري، كيس كي سباس بوركوا علاش هادوك النظام اللي كاين علاش قدموا بوتفليقه اونكور اون سانكيام فوا الوغ كو ايزافي لارجمون لو طون هادي قبل شهور وشهور باش ينوضوا يختاروا واحد اللي يمكن يحامي على لي بريفيليج ديال لا فامي بوتفليقه ويبقى في السلطه، فهمتي؟ ولكن بون الناس ما اتفقتش، هذوك الناس صحاب الاموال، صحاب لي مليار اللي كاينين ما تفاهموش بيناتهم، قالوا لا نعاود نرجعوا بوتفليقه وحنا الشعب صافي، الشعب ماطيناه، الشعب دريسيناه، عمره ما غادي يمكن ليه ينوض يهز الراس. باقي الان الى يومنا هذا باقي هذاك الشعب كيخاف من العشريه السوداء. ولهذا يمكن لينا نزيدوا وكل نوبه كنهددوه نقولوا ليه راه اما حنا ولا سوريا، اما حنا ولا الارهاب، فهمتي؟ راه كتعقلوا سمحوا لي كتعقلوا باللي راه في 2014 ملي ترشح ديك الترشيحه ديال واخا كان مع ويشتو في 2014 راه كان داير مريض، كان بالكروسه حتى من ديك البرا ديالو اللي غادي يلوح في الصندوقه ما قدرش يهز يلوحها، ناض ولد بوت سون بتي فيس هو اللي هز الورقه ولاحها، شد عليه من حيد عليه من يدو ولاحها في الورقه، حيت السيد كان نسبي. ولكن هذيك الساعه كان يلاه عام بعد ما مرض الجزائريين، والمهم خلعوهم بديك قضيه الى عقلتو مزاب، نوضوا داك الصداع ديال المزاب في ديك اللحظه، فهمتي؟ باش يقولوا للجزائر هانتوما بوتفليقه ولا الجزائر كلها تولي بحال مزاب، فهمتي؟ والجزائريين راه حضروا الراس واش يحضروا الراس، انتخابات راه كيديروا فيها اللي بغاو هما، فهمتي؟ ينجحوا اللي بغاو ويسقطوا اللي بغاو. البورسونتاج راه داك الانتخابات ديال 2014 راه ما شاركات فيها مام با 12%، هما لحقوها ما عرفتش شحال البورسون، فهمتي؟ ولهذا بون اون روفيان او سوجي دو لاكتواليتي، باقي عاد سخونه واحد لاكتواليتي يلا نزلت. قريت انا واحد الارتيكل هنايا عندي فيه بوتفليقه ليموج سون ديريكتور دو كومبان، واحد ديالنا دوطر ارتيكل فيهم بوتفليقه سو سيبار دو سون ديريكتور دو كومبان. سي توجور بوتفليقه كي ايجيكت، ce n'est pas
ce n'est pas quelqu'un d'autre qui éjecte Bouteflika. Vous comprenez? Et là, أنا بالعكس السؤال j'aurais mis un titre si j'avais لو كان كنت زعما عندي جريدة وكل شيء ونكتب هاد اللي كيقولوا هما، حيت خصكم تفهموا واش كيتحسب لكم نتوما هاد كومي سابيل ديجا عبد الملك سلال سي ان شيفون، ما عندوش حتى هو لي زافير ديالو، ما عندوش لي مليار ديالو، ما عنده والو، غادي يجيو هاب وتلحوه نتوما، فهمتي؟ ولا علاش ما يكون عبد الملك سلال سو سيبار دو بوتفليقه بور بريزيرفي سي انتيغي، حيت خصكم تعرفوا واحد القضيه، فهموا مزيان، علاش ما يكون عبد الملك سلال؟ حيت بوتفليقه صافي ما بقى عنده امل يترشح، ولا عبد الملك سلال عرف باللي بوتفليقه ما بقى صافي، رجع لحقاتو الخبار، اتفقوا بلاصه اخرى لي جينيرو ولا داكشي باللي صافي بوتفليقه اون بو با. واش حنا غادي نغامروا بالبلاد، نغامروا ب 40 مليون الساكنه، 44 مليون الساكنه ديال الجزائريين على قبل انسان واحد؟ ها خصكم تعرفوا راه كاينين شي ناس اخرين دابا بوتفليقه ايطافلي هذوك، ولهذا لي جينيرو ولا لي غروس لي زوم دافير ولا سيغتان بوليتيسيان كي لي زعما عندهم السلطه في اليد، اللي عندهم الوزن، عندهم وزن في البلاد، عندهم ان بوفوار دو ديسيزيون، فوالا حتى هما راه عندهم كلمتهم، ولهذا اتفقوا باش بوتفليقه يمكن على ما حسب، على انا سكو جون تير كوم كونكلوزيون، ما كنقولش سكو جو دي اي فري، مي سولون مي اناليز، باسكو مانتونون شكون في هاد الجزائريين اللي باقي عاد كيقول بوتفليقه راه غادي يترشح؟ حيت الا ترشح بوتفليقه صافي راه البلاد غادي تقلب كلها، غادي تنوض كلها، غادي من دابا الى حيت امتى خصو يترشح بوتفليقه؟ عنده غدا، بقات ليه غدا قبل من 12 د الليل، فهمتي؟ الى ما ترشحش دونك صافي يمكن ليها القضيه غتبرد، ولكن كيف غيدوزوا هاد الانتخابات؟ كيف غيدوزوا بدون شخص ديال لو بوفوار؟ حيت ما يمكنش يديروا، حيت شكون اللي كاين دابا؟ شكون اللي مرشحين دوك اللي ضد لو بوفوار. جيت عندك علي غديري، عندك غاني مهدي، عندك كومي سابيل لو ريغولو دقاز، عندك فهمتي؟ هما اللي بقاو، ولهذا هذوك الناس الى بوتفليقه ما ترشحش، ما سميتو ما ترشحش، راه غادي يوقفوا الانتخابات، غادي يوقفوها. دونك الى بحال كان شم الريحه باللي غيتوقفوا الريحه هاد الانتخابات، حتى اليوم شتو اليوم هذيك الرئيسه ديال حزب العمل le parti du travail, Louisa Hannoun, qui elle a participé à environ à toutes les élections, elle a participé. Et c'est depuis 1994 ou le 1980, avant même Bouteflika. Elle est déjà parlementaire. هي كاينه ديجا وكتخلص ديك الخلصه ودوك لي بريفيليج ديالها. كتعرفوا دوك الناس ديال صحاب البرلمان عندهم دي بريفيليج، عندهم دي فواتور، دي شوفور، دي غارد كور، عندهم فهمتي. هاد السيده اللي كتسمي راسها رئيسه حزب العمل، فهمتي، اللي اول نوبه قلت لكم منذ شحال اكثر من 25 عام ولا 30 عام ما غاديش تشارك في الانتخابات لأول نوبة. علاش؟ حيت عارفة ساقت اخبار، راه عرفت بلي اما هاد الانتخابات غيتلغاو، اما il y a anguille sous roche comme on dit. Elle préfère se mettre à l'écart، فهمتي؟ فوالا. ولهذا نرجعوا لقضية سلال. وحنا شكون اللي قال لنا ما سلال هو اللي بغى؟ حيت سلال راه باقي عمرو ناقص على بوتفليقه.
بوتفليقه راه 82 عام. اليوم حق اليوم دار عيد ميلاد بوتفليقه. راه درت لي انا واحد عيد ميلاد، ما تخافوش، راه صيفط لي واحد التصويره وحليوه وكل شيء اللي شفتوها عندي في السيت في يوتيوب سور ما شين. C'est à vous de trouver de quelle chaîne je parle. Alors bon, parce qu'il faudrait pas. Moi, j'arrête d'en dire plus là-dessus. Alors, قلت لكم بوتفليقه plutôt Sellal, Abdelmalek Sellal, il est encore jeune. Enfin, jeune, quand je dis jeune, par rapport à Bouteflika. Donc, il peut encore vivre bien plus longtemps. Il peut encore s'enrichir encore plus. Il peut arnaquer plus. Parce que c'est des gens comme ça. Donc, c'est des gens, les maïchif, les halal. C'est comme ça qu'il faut comprendre. Donc, ils ne vivent que pour s'enrichir et pour mourir et laisser ça. Mais si de profiter de leur richesse. Non. Mais ils savent pas ce que c'est que, pour eux, vivre, c'est amasser. Faire des fortunes et crever et laisser ses fortunes à d'autres. C'est ça سبحان الله العظيم راه خلقهم هذا الشيء، ما خلقهمش حاجه اخرى، ما خلقهمش باش يعيشوا ويتمتعوا، فهمتي؟ خلقهم باش يجمعوا الفلوس لواحد اخرين يموتوا ويخليهم، فهمتي؟ ولهذا هذاك هو اللي عنده بلوتو الى بوكو بلوس كومون دير، هو اللي يمكن ليه يقول انا غنتخلى على بوتفليقه حيت هو عارف راسو بوتفليقه خاسر. علاش غادي يبقى يجري ويجاري اي ابري ولا سكو جو فو دير Sellal, pour moi personnellement, il a envie de quitter le bateau avant qu'il ne coule. Et voilà, c'est tout. Et maintenant خليكم نتوما تستخرجوا اللي بغيتو باش انا هاد قضيه باللي راه بوتفليقه جرى عليه ودار واحد اخر ما واكلاش عندي انا، ما خداماش هادشي، ما خدامش، فهمتي؟ اوت شوز كي كونفيرم الشيء اللي كنقول انايا كي هذا اليوم عاوتانيك هذا دانيير اور هذاك لو اف سي او ديال حداد، داك السانديكا اللي دار هو داك الباترونا بلوتو، داك لو شيف دو باترونا، داك الكوليج ولا داك سميتو ديال لو باترونا، كله un très grand nombre d'adhérents ديالو تخلاو. Attendez, je vais vous trouver cet article là, il faut que je le trouve tout simplement. Bon, c'est pas grave, خلينا دابا من بعد ça va venir. بزاف les adhérents ديال اللي كانوا تابعين، اللي كانوا اعضاء في هاد المجموعه ديال اف سي او بداو كيخرجوا شويه بشويه. علاش؟ حيت بداو شافوا باللي البابور حتى هو راه كيغرق، البابور كيغرق. بون جو فيان دو تومبي سور لارتيكل هذاك كيتسمى لو فوروم اف سي او. لارتيكل قدامي هنايا كنقرا لكم غير لو تيتر. Rien ne va au forum des chefs d'entreprise FCE. Une avalanche de démissions vient d'être annoncée par plusieurs chefs d'entreprise membres de l'organisme dirigé par le puissant Ali Haddad. وخصكم تعرفوا تفهموا عاوتانيك هاد القراءة. C'est pour ça que je dis que parfois quand on veut faire de la politique et qu'on essaye de lire à travers, il faut lire à travers les lignes. Il faut pas juste répéter ce que vous lisez. Et après ça, il y a une démission, il y a des gens qui quittent le forum. Non, mais pourquoi on quitte? Qu'est-ce qui se cache derrière tout ça? C'est ça. C'est ce que ça s'appelle lire entre les lignes. الانسان اللي خصو يقرا entre les lignes. هذا علي حداد، دابا علي حداد كتعرفوه هو عنده دي زافير ديالو مع سعيد بوتفليقه، فهمتي؟ الى لا فامي طاحت ولا فامي سعيد بوتفليقه كلات العصا، راه حتى العصا غيلحقو حتى هو. هاد خينا كتعرفوا كاع دوك لي تري غروند شونتي لا بريسك تقريبا نص في البلاد في الجزائر في لي طرافو بوبليك وداكشي راه واخدوهم هذا السيد هذا بالشركه ديالو اللي مساهم فيها سعيد بوتفليقه، فهمتي؟ في لي زافير كلشي. وتعاودت لكم على قضيه لي مارشي
qui au bout de quelques mois, quelques années, le coût ديالهم il est doublé, triplé, quadruplé, alors que في الاخر مثلا ان مارشي تخدا ب 500 مليون ديال الدولار كيلحق حتى ل2 مليار ديال الدولار. وكتعرفوا الاثمنه ديال بلا ما غاديش نقول لكم راه لي تيران دو فوتبول بحال داك التيران ديال البراكي راه هو اللي كيبنيه، فهمتي؟ راه الثمن ديالو الا دوبلي، فهمتي؟ بحال لي زوتوروت، لي توتوت راه هو بنا فيهم، بحال الجامع خدم فيه، كاع لي غران مارشي، لي غران ترافو اون الجيري، تو لي زوزين، لي غران ترافو، لي كاع البيعه والشريه اللي كتعطى اون ابيل دوفر اون الجيري راه كاين فيها علي حداد ومن وراه سعيد بوتفليقه. ولهذا هذوك لي زوم دافير د البلاد ils ne veulent pas être mouillés، ما بغاوش يكونوا مويي مع هاد السيدات حتى الا طاح حدا حتى هما، حتى الا جا شي نظام اخر، حيت دابا المشكل اللي كاين وهو خصكم تفكروا بحال هاد الشكل. راه هي دو فورت بوسيبيليتي حيت هادوك الناس النظام اللي كان ما جابوش واحد السيد اخر اللي يديروه في بلاصه بوتفليقه، كانوا معولين باللي الشعب غادي يبقى ساكت وبوتفليقه دايز والامور غتمشي كي كانت، فهمتي؟ ولهذا مانتونو والمشكل ils sont pris par le temps، ما بقاش عندهم الوقت باش يقولوا لا راه غندبروا على شي واحد، حيت راه بقات غير نهار، بقات غدا عشيه افون مينوي لو 3 مارس افون مينوي خص يكون المرشح ديالهم هما، المرشح يكون، والمرشح اللي كان غادي يكون بوتفليقه راه ما غاديش يمكن ما غيكونش، الا بغاو يقدموه راه سا سابيل دو سويسيد. هي هذه ماشي سويسيد، ما بقاوش كيفكروا في البلاد هذوك الناس، الا قدموا بوتفليقه راه كيفكروا غاف بنفوسهم، والا واش تقدموه يفون اسيي دو لو فير باسي بزز، بغيتي ولا كرهتي. راه بوتفليقه الا مشى حتى غدا من هنا لغدا قالوا باللي بوتفليقه راه غادي ترشح، وفهموا باللي راه ما يمكنش بوتفليقه ينهزم، حيت الا انهزم ايوا راه بحال الا شي حاجه ما كاينه غادي يسمحوا غادي نعطيك القنبه باش تجيفني. هي هذه الا هما قبلوا هاد الانتخابات وبوتفليقه ترشح، وبوتفليقه باين باللي ما غاديش مع اي واحد دابا حاليا، بالاخص الا كان كونترول، الا كانوا لي زيكسبير ديال اللي غادي يراقبوا، والا كانوا صحاب هاد لوبوزيسيون حاضرين، راه بوتفليقه ما ينجحش، ما غاديش يمكن ليه ينجح، ما يمكنش ليه ينجح. ولهذا غادي اش غادي يولي؟ غادي هما غادي يعطيو الناس اخرين العديان ديالهم القنب باش يجيفوا. فوالا، ولهذا بغيت نفهمكم que maintenant les événements ils sont en train de se précipiter. كلشي دابا خصو يهرب، chacun a envie de comme on dit sauver ses billes، فهمتي؟ حيت دابا دروك عندكم حيت خصكم تفهموا واحد القضيه، شنو هو النظام. c'est des intérêts derrière qui il y a des hommes. هذوك les hommes représentent donc les intérêts. Bien sûr, quand je parle des intérêts, en général, c'est des intérêts financiers. المال، فهمتي؟ هذاك النظام راه ممثل بالناس اللي هما بنفسهم كيمثلوا الملايير د الملايير، كيمثلوا البلاد، كيمثلوا الرواج د البلاد، كيمثلوا الحركه ليكونومي دو بيي اي لو بوليتيك دو بيي، فهمتي؟ لو بوليتيك اللي كيمثل عاوتاني لارمي دو بيي، هما هذوك الناس خصهم دابا دروك. راه المشكل اللي كاين ما بقاش عندهم واحد الواحد اللي غادي يمثلهم في هذه الانتخابات، وما غاديش هما يسمحوا لشي حد اخر
ينجح في الانتخابات من غير ديالهم نتاعهم، غير الممثل ديالهم. وممثل حاليا ما كاين شيء، ما يمكنش لهم يحطوا واحد الممثل جديد حيت مدروكين الوقت. يسون ليميتي بار لو طون، عندهم ابان اون جورني اي دومي، اون جورني اي دومي صافي خصهم يجيبوه السيد. والمشكل دابا هذاك السيد اللي واخا كاع يجيبوا بغوا بوتفليقه هو القانون لا كونستيتيسيون راه كيقول لك السيد اللي غيترشح خص يجي هو بنفسه يحط لا دوموند، يحط الترشيح ديالو نتاعو، يحط الترشيح نتاعو. وبوتفليقه راه باقي في سويسرا، كيف غادي يجي غدا يجي يحط الترشيح ديالو؟ ناض اليوم سلال قال لهم راه غادي يمكن نحطوه حنا في بلاصتو، يلا وانتوما قدمتوه في بلاصتو وغدا بغاتو تحطوا الترشيح ديالو في بلاصتو، ما بقى غير صوتوا ديروا ما كيف حكموا في بلاصتو. ماشي تحكموا في بلاصتو، راكم كتحكموا في بلاصتو ديجا، هما راهم كيحكموا في بلاصتو. المهم كلشي غيدار في بلاصتو سيتو فوالا. وبوتفليقه ما كاينش، ما موجودش، هو راه باقي في سويسرا كيتعالج، فهمتي. وقال لك حنا غادي نمشيو نحطوا الترشيح ديالو، ولكن القانون ما كيقولش هادشي. لا كونستيتيسيون كتقول لك اللي القانون كيقول اللي بغى يترشح هو خصو يجيب الترشيح ديالو بنفسه ويحطو. وزيد بزياده، شكون هذا الطبيب في العالم، لا في سويسرا ولا في الجزائر، اللي غادي يعطي ان سيرتيفيكا ميديكال لهذاك السيد بوتفليقه باش يتقدم للانتخابات؟ وكتعرفوا واحد القانون وحتى هو لا كونستيتيسيون راه كتقول هادشي، كتقول خص واحد انسان يكون صحيح، ما يكونش مريض، ما يكون بعقله، يكون بقوه ديالو كل شيء. ولهذا خصنا نفهموا. وهذا الطيب بالعيز ولا يا بالعيز شكون يصابي، وي الطيب بالعيز داك اللي يلاه دار اللي كيتقبل الترشيحات. واش غادي يقبل سيرتيفيكا ميديكال ديال بوتفليقه؟ واش غيقبلوا؟ فهمتي. في دوك لي كونسيي سميتو لا شومبر دي كونسيي ولا ما عرفت qui sont chargés, qui est chargé, lui, le nouveau Taïblouz, Belhaïz, il est chargé de voir est-ce que la personne, physiquement, mentalement, est saine ou pas. فهمتي. ولهذا الأصدقاء كنقول لكم actuellement les événements ils sont en train de se précipiter. Ils sont en train de se précipiter et tout va et en fin de compte ce qu'il faut comprendre c'est de l'improvisation les kaydirou d'abord. D'abord ils sont en train d'improviser et c'est pour ça que ça risque de foirer et de tourner au drame. انا راه ديجا راني درت واحد لي فيديو وهذه بليزيوغ زاني قلت راه القضيه راه هاد الشيء افيك لو طون بحال قلتي سافا بوغيغ اي سافا غتلق ريحتها، فهمتي. وهاد الشيء دابا انا لا فيغيتي quand je dis dans 2 mois j'ai peur que ça explose avant 2 mois. À moins que الجزائريين يغلبوا على الأنانية ديالهم وعلى الطمع ديالهم ويفكروا في البلاد هي الأولى، فهمتي. حيت هذوك الجنس الناقص راه دابا المشكل هذوك الحكام راه ما كيفكروش في الشعب، ولكن خصتا دابا دروك حنا دوري انا كنعلم الشعب. هادشي اللي واقع في البلاد راه قلتو شحال هادي من عام، راه البلاد راه غادي هما ديما كانوا ساترين عيوبهم، ساترين الميزيريا اللي كانوا فيها، ساترين rien n'allait plus. انا avant même la planche à billets j'ai prédit قلت لهم راه الفلوس ما غاتبقاش ليكم، غتقاد هذيك لي مليار، فهمتي. وكيف غديروا؟ شكون اللي غيسلفكم؟ هما ايزون تروفي لاستيس باش ما يتسلفوش الفلوس، حيت ماشي ما يتسلفوش، حيت حتى حد ما بغى يسلفهم الفلوس لذاك النظام، فهمتي. ناضوا كيطبعوا الوراق، كيطبعوا لي بي، وكاين هذا الشيء حنا راه قلناه قبل،
قبل ما تلحقوا ليه حيت on voyait arriver le problème, on le voyait, mais simplement les Algériens, certains Algériens, ils voulaient pas savoir, ils me traitaient de tous les noms, فهمتي؟ mais هانتوما دابا هانتوما ما راه ماشي هذا الشيء راه سي les analystes internationaux qui est en train de vous dire ce qui se passe chez vous. Et nous l'avons prédit il y a bien longtemps. Mais seulement quand ça vient de quelqu'un, d'un Marocain, vous ne l'acceptez jamais. Il faut que ce soit des Français, que ce soit des journaux étrangers, pour vous, ils ont plus de valeur. فهمتي؟ المهم الأصدقاء أنا درت هاد الفيديو خفيفة ظريفة باش نقول que quoi les choses ils sont en train de se précipiter et que ça risque هادشي ينحرف. والمضرور في هادشي كلشي شكون؟ راه الشعب هو اللي غادي يضر، الشعب الجزائري. وإلا ضر الشعب الجزائري وحنا راه غنخافوا على راسنا، حنا غنخافوا على راسنا que ça se répercute chez nous. Comment? Parce que on risque d'être envahi au niveau des frontières par ou autre chose très importante. الله يحفظ فهمتي. راه بعد الساعات comment faire حيت هذوك الناس faut pas oublier راه c'est pas des gens qui essayent de raisonner pour améliorer le sort des Algériens. Hadouk, ils essayent de raisonner comment rester au pouvoir. Et tout simplement, peu importe le moyen qu'ils vont utiliser. La preuve, c'est que bon, ils sont restés au pouvoir après la décennie noire, après avoir massacré 200 000 Algériens. Ils sont arrivés à rester au pouvoir et il a été prouvé au كلشي تعرف باللي راه هذاك الإرهاب لي تروا كار ديال الارهاب اللي كان في الجزائر من صنع السلطات الجزائريه. جو ne veux pas dire que ما كانوش ارهابيين من الاسلاميين، كانوا، ولكن النسبه المئويه لهم قليله، والاغلبيه ديال الارهابيين وهذوك دابا دوك لي شيف ديال الارهابيين هذاك بحال داك العياده ياك شتو راه صاحب علي حداد وصاحب شحال كلهم هادو كاع دوك لي غران باترون لي غران تيروريست راه كلهم صحاب لي مينيس وصحاب سميتو على شكون فهمتي. باش تفهموا باللي هادوك الناس راه هما اصحاب الارهاب وممكن ليهم ينوضوا يديروا نيمبورت كوا باش يبقاو في السلطه. ولذا اش كنقول انا حنا المغاربه خصنا نخافوا غدا ولا غدا ملي غادي يشوفوا هما خاسرين بلايصهم، غادي يخسروا لي بريفيليج ديالهم، يقولوا والشعب فايض عليهم. راه ما نلهيو الشعب. كومون نلهيو الشعب بالعدو الخارجي. العدو الخارجي يقول لك راه ينوضوا يدفعوا البوليزيرو لافونتور، يدفعوا الي سير ضرب الصحراء ولا ضرب المغرب ولا ضرب هادي ولا ضرب هادي ولا هادي فهمتي. والمغرب غادي يرد وهادوك غادي ينوضوا يعاونوا البوليزاريو المغرب فهمتي. اي سي ان انغوناج كي ريسك هاز تدخلوا حنا في حرب. هما اش غيقولوا؟ وحالة حرب اللي غادي يقولوا الجزائريين نحن في حالة حرب، ما كاين لا انتخابات، ما كاين لا هادي، لا غتولي ديك سميت بوها ليطا ديرجونس واللي المهم لو كوفر فو تولي شحال من حاجه غتولي. الله سيدي هوب كاين دابا حنا رانا دايرين في حرب مع المغرب فهمتي. ها الشعب سكت، ها غادي بزز منه حيت غادي يولي قرطاس خدام. الا انت تكلمت هزيت الراس يعطيوها لك فهمتي. وهذا الشيء ماش كنقول لكم حنا المغاربه حتى حنا خصنا نحضيو راسنا من هذوك الكنس. راه سون كابابل ils l'ont déjà fait en 63 فهمتي. ما ننساوش الكذبه ديال بن بله. راه حقرونا ومشى الى انفونتي توت استراتيجيم بوغ ريستي او بوفوار. هو حيت شاف راسو هذا نيت الحرام اللي كاين دابا. هذا بوتفليقه متفق هو
Boumediene, اش كيشوفهم كعارف باللي ils sont en train de préparer quelque chose contre lui. فهمتي؟ Alors il a préféré faire l'union sacrée autour de lui. يجمع الوحده بيناتو الشعب وهو جينيرو حتى من القبائليين اللي كانوا عقلتو على 1963 كانت القبائل نايضه. كانت ايت حمد هز السلاح ديالو مشى في لي مونتان دو كابيلي وناض الغير لا فري غير اتونسيون يافي اون فري غير entre algériens. Il y a eu des centaines et des centaines de morts. فهمتي؟ à l'époque Boumediene il était juste colonel de l'armée. هو راني ترى هو اللي كان مضارب مع ايت حمد وكل شيء. فهمتي؟ هو ناض الغير كل شيء. ملي ايت حمد سمع باللي المغرب راه نوض القيره مع الجزائر صافي قال القبايليين العسكر ديالو يلا بركه حنا خصنا نمشيو نتكافحوا مع خوتنا الجزائريين. فهمتي؟ ضد المغرب. صدق حتى هو داير ضد المغرب. فهمتي؟ صدق فعلا بوتفليقه بن بله صدق القضيه ديالو نجحات كذب على الجزائريين قال لهم راه المغاربه راه هجموا علينا. فهمتي؟ الوغ كو les morts, les 5 premiers morts, فين كانوا؟ كانوا ماشي في تندوف في كيك وفي كيك هاد لي مور اللي ماتوا فين ماتوا في كيك الاولين. وهذيك في كيك فين كاينه معطاه كانت في المغرب ديك الساعه. في المغرب باقي الان في المغرب. فهمتي؟ جنادو فين تقتلوا ماتوا في فيكيك. ولهذا الجزائريين هما اللي خلوا الفيكيك ضربوا المغاربه والمغاربه ناضوا جراو عليهم وكانوا غادي يهجموا عليهم كلهم لولا كان الحسن الثاني قال لهم زقاو بركه. Allez, ça suffit, ils ont eu leur raclée qu'ils méritent. Sans ça, ils avaient le pouvoir de rentrer jusqu'à Oran. Ils pouvaient le faire, même avec l'intervention des Égyptiens, des comment dire, des Cubains et tout. Wallahi ma قدو. فهمتي؟ هادشي اللي ما فهمتي جاو هو اللي عقلته كاع دوك الايامات. راه داك مبارك الرئيس الجزائري دار بريزوني تما في ديك لافير دو 63 دار بريزوني وناض الحسن الثاني شدو وعطاه كادو للسادات قال لي هاك الكادو ديالك. Après, Moubarak il est devenu président algérien et c'est pour ça depuis l'époque Moubarak كان كيحترم المغرب حيت ما درنا ليه والو وزيد زياده شديناه en tant que prisonnier de guerre et tout le truc et puis on l'a libéré. فهمتي؟ Il a toujours été le Maroc le Moubarak il a toujours respecté le Maroc. voilà هادشي اللي بغيت نقول لكم الاصدقاء. ولهذا حنا خصنا نحضيو راسنا من هذوك الناس ils sont capables de tout. voilà et bon les Algériens aussi خصهم يحضيو راسهم باش هذاك النظام ديالهم ما يجرهمش une aventure ضد المغرب. راه المغرب n'est pas responsable de ce qui leur arrive. Ils sont en partie responsables. Les Algériens eux-mêmes, ils sont en partie responsables parce qu'ils n'ont pas agi. Ils n'ont pas réagi depuis X années. شحال من عام وهما كيضحكوا عليهم، شحال من عام وهما كيخونوا البلاد، عراو البلاد، كالوا البلاد، والجزائريين كيتفرجوا فيهم، ما ناضوش تحركوا، ناضوا فهمتي؟ ولهذا c'est pas la peine d'en vouloir au Maroc ولا de marcher dans la combine ديال هادوك الناس اللي دابا ما بقى عندهم حيت هما كيقلبوا comment s'en sortir, comment rester au pouvoir, comment faire pour rester au pouvoir. Voilà les gars, passez une bonne journée وإلى اللقاء.